قولي لي اختي سنة، شكون هاد الناس اللي جايين عندكم؟ واش بصح شي واحد جاي يخطب خالتي الشعيبيه؟ اواه واحد الشيباني من العروبية قال لك عنده فيرما ولا باس عليه، اجا يخطب عمتي الشعيبيه. اصاخب عمرو مسكين. اي والله يسهل عليها مسكينه خالتي الشعيبيه، والله لا تستاهل. كيفاش زعما قلتي لي صاخب عمرو مسكين؟ علاش؟ اودي عمتي الشعيبيه مسكينه ما كيصدقوش ليها الرجال، اللي تزوجاتو يقعد معاها عام ولا عامين وكيودع. ومالها، واش هي اللي راها تقتلهم؟ هذاك غير المكتب ديال سيدي ربي، هذاك الشيء اللي مكتب لهم الله في عمرهم يعيشوا معاها. اوا اختي عندك الصح، هذاك المكتب ديال الله، ولكن هذا الشيء اللي قال بابا لماما داك النهار عرفتي راه متنا بالضحك. قال لها اللي تزوجاتو كيموت، وبصح ملي بديت كنفكر اللي قعد معاها عام ولا عامين وكيمشي، تزوجات دركا 4 د الرجال وهذا راه الخامس. أسير الله يغصبك ويلي، استغفرت الله كش درتو خضر. إلا سمعوها الناس تقول هاد الشي غيصحابو بصح، يصحابوني راني نقتل الرجالة. واش أنا اللي راني نقتلهم بنت اللذينة؟ ها؟ أنت يا تيقتي باك، غير اللي قالها باك نعطيه قال لي كاينة. ها؟ تيقتيه في هضرتو؟ الله ينعل ما يحشم. شكون اللي غادي يكحل ليام ها مصيبتي الكحلة ابنة خويا. ومالك يا عمتي تعصبتي؟ واش راني نقول لك دوب؟ وراه كاع الرجال اللي تزوجتي بهم ماتوا، اللي قعد معاك عام كيموت، وها انت عاوتاني جبتي هاد الشيباني مسكين. والله الا يا عمتي بقى فيا راه صاخب عمره. يا سكت الله يعطيك اللقوه في ذاك الفم، الناس دركو هما جاو يسمعوك تقولي هاد الهضرة يولاو من الدروج. والله الا قالت لك انا اللي راني نقتلهم، واش انا قالوا لك عليا انا عزرين؟ ها؟ انا اللي راني نقبض روحهم؟ المكتب ديال سيدي ربي ولا جال ديالهم هذاك، وانت اللي سمعتي باك قالها تقوليها؟ اسر الله ينعل ما يحشم. اي والله سامحه خالتي الشعيبيه، غنمسحيها فيا هاد المرة، راها ما تقصدش، راها غتضحك وصافي. الله يسخر خالتي الشعيبيه ويكمل عليك بالخير. امين بنت ربي يخليك، الله يسهل عليك تا انت ويجيب لك شي نقرا فين يغبر نحاسك. شوفي البنات الزينين كيعرفوا يهضروا، كنت معصبة ومن اللي هضرت معايا هاني برت. والله الا ماشي بحال بنت خويا طلعت لي ال tension، قالت لك لا راني نقتل رجالي. وشوفي انتيا، ايوا ها انت يا بنتي وجدي راسك حتى انتيا ولبسي، ربنا الحاج يكون عنده شي ولد يشوفك وتعجبيه، ايه وتخلي عليك داك عبد الله. السلام اختي خدوش، كراكي دايرة؟ ايوا يا مدرا مازال ما جاوش دوك الناس؟ وعليكم السلام. لا راهم مازال ما جاوش. ايوا مالك بديتي يا صاحبتي؟ عييت نستنى فيك تجي تعاونيني، ما جيتي حتى لدرك. ايوا غير سمحي لي اختي خدوج، راكي عارفه عمي قدور تما، فطرتهم عاد وجمعت الروينه وستنيتهم تخرجوا هو وسمير عاد جيت. ايوا ماشي مشكل اختي، درك راني درت كلشي، راني نصبت الغدا وصايبت شي شليضات، بقاو لي غير دوك المعينات نغسلهم وصافي. اي والله يعطيك صحتك اختي خدوج، الله يسمح لينا من شقاك، غير خلي دوك المعينات انا نجي نغسلهم. قولي لي بعدا فين راها هما؟ واش هي ما عاوناتك ما والو؟ سمو راها دير؟ ودي سمو غادي نقول لك اختي حياة امك راه تلف لها الراي، راها في بيتها ما نعرف سمو راها دير. عيطت عروسة السي احمد الميلوده قالت لها راه حنا ديمارينا واحد الساعة ولا جوج ونكونوا عندكم في المدينة. ايوا ما نعرف سمو راها دير، قالت لك تمشي للكوافوره، قالت لك تمشي للحمام، قالت لك تصايب شعرها، ما نعرف مالها. نسى هاد دركا سمو غياكلو الناس ولا تفكر غير في راسها هي، بحال اللي تقولي اول مرة غادي تتزوج. اويلي سمو راكي تقولي يا اختي خدوج بغات تمشي للكوافوره؟ صافي ما واقيلا هبلت، الناس جاو غيهضروا معاها وهي غتمشي للكوافوره كاع. انا غادي نمشي لعندها. يما على هاد الشكروده كلشي نسلتها، كلشي مشى في المشطه، ما بقى والو. منفوخ على الخاوي بالحروشيه، اما كلشي راه طاح. ولا تكاوت هي اللي نسلاتو ليه، واه هي اللي نسلاتو ليه وقيله الشيب درقاتو، على كلشي نسلاتو. وهادو اللي جاو عندي ما علموني قبل، باغتوني ضحكوا عليا، كنت بغيت نمشي للكوافيره وكنت بغيت ندير الكيراتين، ايوا ونسرح هاد الشكروده، هما دوكا غفلوني، الا مشيت يجيبو ما يلقاوني. ايوا نشوف نسلك بعدا هاد الشكروده باش ما تضحكش عليا الكوافيره، وواقيلا نمشي بالزربه نقول لها ديري لي هكا دغيا. السلام ماما. ايوا سمو راكي ديري كاع، الناس واقيلا راهم قربوا يجيو. ايوا هاني كنسلك غير هاد الشعر سمو راني ندير من الصباح وانا نسلك فيه، وتقول واش بغا يتسلك. يومين هادي وانا نجمع في الدار لقيت بنات خدوج ردوها حالتها، وانا نفض ما خليت الصالون ما خليت بيت الكلاس ما خليت. ايوا عاد دركا بغيت زعما نتحمم ونمشي للكوافيره، ايوا هما بغتوني. اويلي على غتمشي للكوافوره؟ واش من نيتك اما؟ اجمعي داك الشعر ودري زيفك. قالت لك غتمشي للكوافوره، بغيتي ديري فينا الضحك؟ شنو هو ندير فيك الضحك؟ ما قالوا لك راني نلوح في شطايطي، الا مشيت عند الكوافيره وسلكت لي هاد الشكروده هي راني ندير فيك الضحك. اي والله الا انت شكون اللي حرشك عليا؟ داخله عندي سخونة انا شفتها في عينيك. انا غادي نمشي كاع عند الكوافيره تسلك لي هاد الشعر ودير لي شوية ديال البوماده، ايوا وغادي نجي وغندير شالي. واش قلت لك انا غادي نعري راسي؟ وما عندك علاش تمشي للكوافوره يا اما؟ ناس دركا هما دخلوا، راه قالت لي خدوج راهم عيطوا قبيلة قالوا لك ساعتين يكونوا هنايا، وانت بغيتي تمشي للكوافوره عاد تصايبي شعرك وعاد ديري المكياج. والله الا بغيتي ديري فينا الضحك اما ما عندك علاش تمشي. جمعي داك الشعر وديري شالك، والبوماده غادي نعطيها لك انا، راه عندي واحد البوماده ما كتبانش، غدهنيها بحال ما دايرة والو. ايوا كي دايرة هاد البوماده اللي ما كاتبانش، الا كانت ما كاتبانش وبحال ما دايرة والو علاش غادي نديرها؟ الله الا انا بغيت غير نعرف انت شكون اللي حرشك عليا، شكون اللي قال لك امك راها بغات دير ولا راها كدير، ولا شكون اللي صافتك عندي هنايا البيت؟ انا عارفه عطا الله المحيسدات راهم دركا حرشوك عليا، دخلتي عليا سخونة، غير دخلتي بانت لي فيك غادي تقولي شي حاجة. ايوا سيري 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 لشغالك، خليني نكمل شغالي. ايوا هاني غادي نمشي للكوزينه نعاون خدوج مسكينه راها غا بوحدها، راها نصبات الغدا نمشي نغسل لها غير المواعن، وانت يا يما ديري عقلك وجمعي داك الشعر وديري شالك والناس تركوهم ودخلوا. ايوا سيري يا لالي بنتي عاونيها الله يعطيك الرضا، وانا غادي نمشي للكوافوره كي قلت لك بالخف، غير نوصل عندها تصايب لي راه يدها خفيفة، ونقول لي بالزربه قبل وقيله ما يجيو كاع، وإلا سبقوني وجاو دخلوهم وسلموا عليهم وخليهم يجلسوا في القنت لهيها في الصالون باش ملي يدخل ما يشوفونيش. صافي انا راني عروسه ما غاديش نقابلهم في الاول، انا حتى للتالي وندخل. اي والله يعطيك الرضا يا بنتي. وما كاين كوافوره يما، وإلا مشيتي للكوافوره راني غادي نمشي وما عمرك تشوفي وجهي هنايا. واش بغيتي تشوهي بينا؟ السيد راه من الفاميله ديال عمي قدور، يشوفوك دايرة هاد الحالة في راسك راه غتضحكي علينا وتشوهينا. الله يعطيك الستر اما، خليكي هكا طبيعية. ايوا ها نتوما تشوفوا دركا لهاد العاصيه، واش دركا بغيتي تحكمي فيا تقولي لي سمو ندير وسمو ما ندير؟ شكون اللي ولد الاخرى؟ واش انا اللي ولدتك ولا انت اللي ولدتيني؟ قالت لك لا لا ما تمشيش، وإلا مشيتي ما نعاودش نولي لعندك. الله لا. ايوا المهم ماما انا قلت لك اللي عندي وانت يا اختاري، بغيتيني نقعد معاك ونوقف معاك ديري داكشي اللي قلت لك، ما ديري مكياج ما تمشي عند الكوافوره، خليك هكا طبيعية، سمعتي ولا غنهز راسي ونمشي. ايوا قولي لي يا ميلودا كي جاتكم، ما تكذبيش عليا، هي هذاك؟ يا تبارك الله عليك الشعيبيه، راكي على مزيناتك، يا غسر براسك خلاص دركو هما جاو. يا ودي هاني ساليت ما درت شاي، غير كبيت عليا شوية د الماء وغسلت وجهي بالصابون ودهنت واحد البوماده دايرة كي زيت عطاتها ليا حياة وحلفت عليا، قالت لي والله وديري المكياج حتى نتفاهم معاك، قالت لي ما نجي لعندك ما نحضر لك ما تشوفيني من هاد النهار. ايوا شوفي لك لهاد البنت حتى هي، حرشوها عليا المحسدات، خافوني لا نقول لي احسن منهم نتزوج السي الحاج، ايوا نقول لي احسن منهم، نقول لي بداري وبخيري وخميري. شتي لك بعدا، شتي بعدا المحسدات واسمو يديروا لي. ايوا معليش اختي الشعيبيه، حتى هكا راكي على مزيناتك، يا خليكي طبيعية. والله الا عندك الصح راني زوينة بلا مكياج، غير انا كنبغي زعما نزيد شوية الزين على الزين وصافي، خلاها مولاها يا خليكي طبيعية، راكي زوينة بلا مكياج، زينك يا الشعيبيه. ايوا ما تديش عليا يا ميلودا، راكي عارفه اني هكذا دايرة، نبغي نضحك شوية يا صاحبتي ونفوش شوية على قلبي. الله هيلا العروسة الهبيله.